مشاكل ممكن تقابلك في بند الجبسون بورد، خصوصا بعد ما تخلص وتركب الالواح بتاعته وتيجي تفتح اماكن السبوتات، تلاقي نفسك قطعت في قطاع من القطاعات المعدنيه اللي انت مثبت عليها الواح، لان في ناس بتستسهل وتكبر دماغها، وفي الحقيقه ده بيضعف الشاسيه وبيضعف نظام التعليق. والحل ان احنا نعمل لوحات شوب درونج فيها جميع المقاسات بالتفصيل اللي موجود فيها نظام التعليق، واطبقهم بلوحه الشوب درونج اللي موجود فيها اماكن السبوتات، وابدا احل كل المشاكل اللي ممكن تقابلها. المهندس الشاطر اللي يقدر يحل المشكله من قبل ما تظهر للصنايعي، وما يسيبش الصنايعي هو اللي يحل على مزاجه، لان الكوردينيشن وترتيب البنود مهم جدا. المشكله الثانيه التقاء الواح الجبس بتاعتي مع الحوائط او المحاط، هتشوف علاقه مش مظبوطه وفيها فروقات مش هتريح، ده سببها اما الصنايعي عندك ما قطعش اللوح كويس او المحاره عندك مش مظبوط. والحل انك تركب اكسسوار اسمه شادو جاب، بتبعد عن الحيطه مسافه ما تقلش عن 1 سم، وده بيديني ظل شكله حلو قوي وبيظبط العلاقه. وممكن اكبر العمق بتاع الاكسسوار ده واركب فيه اضاءه، وساعتها بنسميه لايت جاب. والمشكله الثالثه انك ما تستخدمش كراك تيب على الفواصل، ده بيخلي الفواصل تنمل منك وتشرخ بعد فتره، بالذات في الفواصل والعلاقات ما بين الحوائط. وهنا بستخدم حاجه اسمها ميتال تيب، نفس الفكره بالظبط بس حاجه اقوى وامتن من الكراك تيب. واقرب مقارنه ليهم هو سلك الشبك الفايبر والسلك المعدني اللي بستخدمه في الفواصل وانا شغال في بند المحاره. اول حاجه السلك المعدني كنت بستخدمه في الفواصل ما بين الاعمده الخرسانيه وما بين المباني. تاني حاجه الفايبر كنت بستخدمه على خراطيم الكهرباء ومواسير السباكه. وبس كده، انا محمد مختار، وده كان فيديو النهارده. سلام.